الصحف اللي في العالم واللي في ميريكان، تخيل معايا، كيهضروا على ديك الشوهه اللي كاينه حاليا في المغرب. في الاخر كتبقى بلادنا ونموتوا عليها، واخا هاد الشوهه وهادشي اللي كان الصحه. وتزيد تهضر مع شويه، يقول لك اخويا ما كرهناش شي خديمه ونصوفي الوالد. انا حاس بها لانني كبرت تما، رانا كبرت تما، راه ماشي بلاد. عرفتي الحباب، العالمية تنقول لك، وحق الرب الى الشوهه العالميه. تخيل معايا واشنطن بوست وبزاف ديال الصحف اللي في العالم واللي في ميريكان، تخيل معايا، كيهضروا على ديك الشوهه اللي كاينه حاليا في المغرب. ولكن بالضبط ما غنهضرش على كلشي، لان دابا صافي راه كلشي كيهضر دابا، يعني كاين شلا ما يتقال. كنركز على هذا اللقطة هذا. كان بزاف هذا الشيء كامل، واخا هادشي ما كيضحكش ولكن كثرت لهم كتضحك. هو هاد المؤثرين اللي عندكم في المغرب ناضوا قال لك البارح وشي والبارح تيخرجوا لي شي فيديوهات دايرين زعما كل واحد شنو كيقول اللي كيمثل زعما كيفاش انه ما كاينش حرية تعبير هذه. وسبحان الله، نفس هاد المؤثرين هما نفسهم اللي كيمشيو يتزاحموا في نهارات ديال الجبال والزلزال وداك الشيء. وتخيل معايا صحابكم كيديروها حبا فيكم. اقسم لك بالله من الطرف، المؤثرين كاملين اللي في المغرب، اقسم لك بالله الا كيخافوا منكم لا تقلقوا منهم وما تعايروهمش وما تبقاوش تتابعوهم. داكشي علاش كينوضوا يديروا فيديوهات. قول لي شي واحد فيهم في الايامات العادية اللي ما كاين حتى شي حاجه، واش عمر شي واحد كينوض يدير شي فيديو على غلاء المعيشة وعلى الحقره وعلى الشوا؟ قول لي واش شي واحد فيهم كيدير؟ هاد الممثلين كاملين خارجين دابا تيعلنوا انتظام وانتظام، علاش ما كيحطوش ستوريات مرة مرة يهضروا على هاد الشوا وعلى هاد الدل وهادشي؟ ولا حتى دابا كيف العادة تابعين دايرين فيديوهات باش ما نتقلقوش عليهم. صيفط لهم هاد الفيديوهات. شكرا على كاع الميساجات، الدراري وبنات كاملين، ولا كنبغيكم وحق الرب، راه ربي اللي عالم. كيبقى فيا بزاف هادشي هذا اللي كنشوف في البلاد. ما كرهتش كون كانت المغرب زوينه، والله ما عمرنا غنبغيو ولا شي حاجة خايبه، واخا بلادنا في الاخر كتبقى بلادنا ونموتوا عليها، واخا هاد الشوهه وهادشي اللي كامل. ولكن كيبقاو فيا الدراري، خصوصا دابا انا نقطة الضعف ديالي هما الشباب، واللي كيزيد ياثر عليا اكثر هما الوالدين، لانهم مساكن. دابا هاد الشباب اللي ناضوا كيدويو، يعني الا بقيتي كتقول لهم تجلس معاهم، تيقول لك بغينا غير طبيب، بغينا الصحه. وتزيد تهضر معاه شويه، يقول لك اخويا ما كرهناش شي خديمه ونصوفي الوالدين. يعني ديما غيمشي لك نقطة الوالدين، والوالدين هما اللي كيأثروا فينا كاملين. ومني وجبد علاش؟ لان داك الولد راه في الاخر باغي غير يخدم وباغي يصوفي الوالده. راه داكشي اللي نقول لكم، انا راه تيبقى فيا بنادم صغير بزاف، لانه راه هذاك هو اللي هاز العائله. الوالدين كيكبرونا، وخصوصا في المغرب ما سالاش، ويكبرك وفي الاخر يشوفك جالس حداه وما كاين لا خدمة لا والو. راه انا حاس بها لانني كبرت تما، راه انا كبرت تما، راه ماشي بنادم راه تيعرفني في ميريكان دير لي واحد النظرة اخرى.